نقول لهم déjà خذوا حذركم، خذوا حذركم. لازم ما باليش انا واش من دواء لازم يشربوه، mais en tout cas لازم ياخذوا حذرهم، يشربوا الدواء تاعهم وخبيب ان شاء الله، ان شاء الله ربي يشفيه وان شاء الله ربي يكون معاه.